عليكم. هذا الفوز نهديوه ان شاء الله لياسين خونا، وشعور spécial surtout كي تكون طالع في فئة شبانية من مولودية الجزائر، تلعب مقابلة مصيرية كما هذه. الحمد لله، quel que soit السيناريو احنا كنا واجدين، كنا دايرين حسابنا لكلش، والحمد لله ما خيبناش الشعب تاعنا وما خيبناش l'entraîneur و les joueurs. Pour la deuxième fois احنا شباب قسنطينة ما قدرش يدخلنا الشك، malgré que encaissينا le but première mi-temps، mais احنا كنا محضرين ذهنيا وبدنيا على جميع السيناريو تاع المباراة، وهذه هي ال charme تاع مولودية و équipe كبيرة تسنى كلش، وعندنا تقاليد في Coupe d'Algérie، ان شاء الله نديوهم.